دونك في الكور اللي فات كنا شفنا كيفاش نعملوا لا جيستيون ديال لي كوموند مي ما وصلناش لاجو لا موديفيكاسيون اي لا سوبريسيون. كنا زدنا هذا لو بوطون هذا وكنا شفنا كيفاش اون سيليكسيونون ان كليون يعطيني غير لي كوموند ديالو اي اون سيليكسيونون اون كوموند يعطيني لي ليني ديالها ويحسب لي هنايا لو توتال ويعطيني لو توتال هنايا. وكنا شفنا كيفاش ما نجيبوش لي دوني كاملين دان سول كو لان لابليكاسيون غاديه وهي كتكتبها على دوموند. ملي نبدل لو كليون عاد يطلع لا باز دو دوني ويقلب لي غير على لي كوموند ديالو يجيبهم، وملي تسيليكسيونا لا كوموند يجيب لي غير لي ليني ديالها دونك ويجيب لي التوتال ديالها باش نوبتيميزيو ان بتي بو ليوتيليزاسيون ديال لو ريزو بار لابليكاسيون. وكنت طلبت منكم وكنا خدمنا بلي كونتينور، خدمنا بالسبلايت كونتينر باش نقدروا نتحكموا في لي باج ديالنا تولي لا باج ديالنا بلوز او موان بروفيسيونيل. داكور. وكنت طلبت منكم تبروغراميو لي هاد لي بوطون اجوتي موديفيي اي سوبريمي اي اجوتي موديفيي اي سوبريمي. هادو سي بور اجوتي موديفيي اي سوبريمي لي كوموند دون ان كليون، وهادو سي بور اجوتي موديفيي اي سوبريمي لي لينيي à l'intérieur d'une commande. في لي زيكرون اللي فاتوا كنا عملنا لاجو يعني le formulaire de l'ajout intégré في le même formulaire. هنايا pour voir une autre solution et pour un souci ديال l'espace لأن في هذا l'écran هذا ما عنديش فين نعمل le formulaire ديال لاجو ديال لي كوموند والفورمولير ديال لاجو ديال لي لين غادي تجي l'écran مزحمه بزاف وحتى l'utilisateur كيولي كيتلف. Donc on a choisi de faire quoi؟ ملي نكليكي على ajouter يفتح لي formulaire جديد. Donc l'objectif ديالنا هو هذا أنني نعمل هكذا. Donc quand je clique على ajouter يعطيني un formulaire اللي غادي نزيد فيه une nouvelle commande. وملي نكليكي على ajouter هنايا يعطيني un formulaire اللي غنزيد فيه une nouvelle ligne de commande. Donc نشوفوا شنو هما لي شون اللي غادي يكونوا عندنا هنا. Donc هذا بروغراميتو avec un autre groupe hier. ولكن حنا غنعاودوا كل شيء à zéro بطبيعة الحال. Donc une commande عندها un code ديالها اللي هو اوتوماتيك. Donc ما عندوش علاش يبان هنا. عندها لا دات ديالها دونك il va me proposer la date d'aujourd'hui وانا يمكن لي نبدلها في هذا دات تايم بيكر. داكوغ. وعندها الاي دي ديال الكليون اللي غتزاد فيه. دونك سي با لا بين كو جو لا سيزيس. علاش؟ لان ديجا معزول عندنا هنايا جو سوي اون تران داجوتي لا كوموند بور لو كليون سيليكسيوني. دونك ما عنديش علاش نزيدها. اي جو كليك على فاليدي. غير كنكليكي على فاليدي لو فورمولير كيتسد ولا انولي حتى هو لو فورمولير كيتسد وكيوقع ان رافريشيسمون هنا. داكوغ. وكنلاحظوا باللي تزادت مي بطبيعه الحال بما انها جديده فهي خاويه. كون جو كليك هنا على اجوتي il va me proposer tous les produits. Quand je vais choisir مثلا je vais acheter Kaspersky بلا كونتيتي هنايا عوضنا لا زون دو تكست بهذا السبينر. هذا السبينر هذا هما كيسميوه تما كيسميوه نوميريك اب داون ولا داون اب شي حاجه بحال هكذا السميه ديالو. وكيعطيني لو بري ريفيرونسيال ديال لو برودوي. Qu'est-ce que ça veut dire le prix référentiel? Un produit عنده un prix de vente اللي مافيشي عليه ولكن حين كنبيعو بدو ديفيرون بري. غادي يجي عندي صاحبي غادي نقص له، غادي يجي ان كليان نورمال غادي نبيعو له بلو بري العادي، غادي يجي مون فرير غادي نعطيه له فابور. هذاك كيبقى شغلي انا. داكوغ. دونك انا حين كنعزل لو برودوي هنايا هو كيمشي يشوف في لا طابل برودوي لو بري ريفيرونسيال وكيقول لي ها هو الثمن ديالو بشحال انت باغي تبيعو. شوفوا ان نوتر كاملين عاملين له 100 هذا بحال هذا 99. داكوغ. دونك ا شاك فوا جو شوازي ان برودوي هو كيمشي كيجيب لي لو بري ريفيرونسيال. هنايا غشيت شويه لان ما عنديش في لا باز دو دوني لو بري. كنجيب اون اوتر انفورماسيون غير باش بور فو مونطري كيفاش ملي نبدل هنايا تبدل لي هذه بون انفورماسيون اللي عندي في لا ميم طابل كو لو برودوي. داكوغ. وواحد المساله اللي مهمه بزاف اللي خصنا نشوفوا عاود كيفاش غنبروغراميوها. كون جو شوازي ان برودوي وكنزيدو كيبان هنا je ne dois pas l'ajouter une deuxième fois. Sinon عندنا لا كلي بريمير. شنو هي لا كلي بريمير؟ هو الاي دي ديال البرودوي والاي دي ديال الكوموند في لا طابل اللينيه. ياك ما يمكنليش نزيدو هذا الكوبل هذا نزيدو دو فوا بحيث دابا الى جيت عملت اجوتي وزدت كاسبيرسكي اون دوزيام فوا دون لا ميم كوموند غادي يكون عندي لو ميم برودوي دو فوا. ما عندها حتى معنى. غتقول لي ولا بغيت نزيد في لا كونتيتي سي اون موديفيكاسيون.
مثلا هو قال لك لا انا باغي ناخذ 5 ماشي غادي نزيد له 2 منه نفسه بلا كونتيتي 2 غادي نموديفي فيه وغادي نرجع لا كونتيتي 5 لان بطبيعه الحال في لا ميم كوموند غادي ياخذهم بلو ميم بري الا كانوا عندك دو برودوي افيك دي بري ديفيرون راهم سو سون دو برودوي افيك دي ريفيرونس ديفيرونت كيكونش عندهم نفس الكود داكوغ اجوتي دابا كاسبيرسكي ما نشوفوش هنا تحيد بوحدو باش ايفيتي لي انني نطيح في هاد ليغور داكوغ دونك اون فا فوار كومون اون فا فير سا هنا غادي نزيد اوفيس 2016 وغادي نفاليدي اوفيس ما بقاتش كتبان تما مشات كيجيب لي غير لي برودوي اللي ما داخلينش في ديك لا كوموند اوكي وهذه غادي نشوفوا انولي بطبيعه الحال ما كتعمل والو وموديفيي اي سوبريمي ديال هذه وديال هذه غادي نخليكم نتوما تعملوها لان فوزالي ابروندر لو ميكانيزم من هنا غادي تعرفوا كيفاش تعملوا لا ملي غتعلموا تعملوا هذا صافي دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هذه الحصه ديالنا نمشيو le projet tel que on l'avait laissé في la dernière séance les vidéos كنسجلهم وكنزلوا لكم في اليوتيوب si vous voulez les ترجعوا ليهم وكنزل معاهم لو بروجي الى باز دو دوني في ليطا ديالهم اوكي في ليطا ديالهم اكسلون دونك كان عندنا لو بروجي ديالنا هو هذا بطبيعه الحال لا جيستيون ديال لي كوموند اجوتي موديفي سوبريمي ما خدامينش هنا ملي كنكليكي على اجوتي ما باقيه ما خدامش غادي نحاولوا نبروغراميو هذا دونك غادي نزيدو اول حاجه غادي نزيدو جوج ديال لي فورمولير اللي غادي يكونوا فيهم لاجو دونك غادي نعملو نوفو فورمولير فورمولير ويندوز دونك هذا غادي نسميوه FRM نوفيل كوموند والاخر غادي نسميوه FRM نوفيل لينيه FRM نوفيل لينيه وغادي يكون عندي ان اوتر فورمولير اللي سميتو FRM مود كوموند و FRM مود ليني بور لا موديفيكاسيون يمكن لك بطبيعه الحال تجمعهم جوج بهم في واحد vous pouvez le faire كيولي لو كود ديالو شويه كومبلكس غدوزها في الكونستركتور داكشي اللي غادي نعملو غادي نخدمو بلي كونستركتور donc vous pouvez le faire في le même formulaire et comme vous pouvez isoler les formulaires على بعضياتهم كيبقى لو شوا ديالكم نتوما pour l'utilisateur ما غادي يشوفش لا ديفيرونس لان اليوتيليزاتور حين غيكليكي على موديفي غيطلع له فورمولير ما غادي موديفيش في لو ميم بالنسبه لليوتيليزاتور ما سوقوش في هذا الشيء هذا دونك نبداو بلي كوموند بعدا نميتريزيو لي كوموند ونمشيو نشوفوا كيفاش غادي نعملوا في لا جيستيون ديال هذا دونك الفورمولير ديالنا نعملوا فيه اجو دو كوموند ونعملوا له شويه لا تاي بلو غراند ونجيو لهنا لي كوموند ونعملوهم سو فورم دو ديتاي ونلوحوهم هنا هذه ما عندي ما نعمل به دونك كتلاحظوا بكل بساطه بحال الا كنجيب غير هنا واحد النقطه بور لوبتيميزاسيون غادي ننزل لو بوطون هادو غادي يكونوا لي بوطون ديال فاليدي و انولي خصهم يتبدلوا لهم الاسماء ديالهم pour gagner le temps ما غنبدلش الاسماء غادي نكتب غير فاليدي انولي داكوغ هنا كيسكي لا جينيري هو مشى جينيرالي لي كوموند كاملين لاحظتوها ياك انا ما عندي ما نعمل بلي كوموند كاملين متفقين ما عندوش علاش اصلا يمشي يجيب لي لي كوموند كاملين اوكي علاش لان ما عنده حتى شي معنى انه يمشي يجيب لي 300,000 كوموند ويستوكوهم لي وانا ما عندي ما نشوف فيهم متفاهمين ياك دونك غادي نمشي للفورمولير ديالي ديال لي كوموند اي جو في ابلي لو فورمولير ديالي ومن بعد غادي نعملوا دي موديفيكاسيون حتى هنايا عندنا هنا FRM نوفيل كوموند اف ايغال نيو FRM نوفيل كوموند و اف بوين شو ديالوج وفي النوفيل كوموند فاليدي شنو غادي تعمل
فاليدي غتعمل تو سامبلومون هادشي اللي عندنا هنا هاد الجوج هادو وغادي تزيد كلوز و انولي غتحيد لينا هادي وغنعملو هنايا كانسل ايديت نشوفو شنو كيوقع. الوغ كون جو في كليكي على اجوتي دونك هنايا ما عندي والو، ما عندي حتى شي حاجه هنايا. مي نورمالمون الا كنت عامل الفيل شنو كان غادي يبان لي هنايا؟ لا بروميير ليني غتبان لي هنايا لا بروميير ليني. انا جو نو فو با موديفيي في لا بروميير ليني، خصني تزاد لي اون لين في لا فان ديال لا طابل ديال لي كوموند. دونك خصني نعمل اد نيو هنايا ونينيسياليزي لا دات د لا كوموند باش بلا دات دوجوردي، ونينيسياليزي الاي دي ديال الكليون بالاي دي ديال الكليون اللي عندي هنايا. السؤال هو كيفاش غادي ندوز الاي دي ديال الكليون من هنا لهنا. داكوغ دونك غادي نخدمو باش بالكونستركتور وغنخدمو بلوريونتي اوبجي. غادي نكريو اون نوفيل بروبريتي وغادي ندخلوها في الكونستركتور وغادي نافيكتيو فيها، وهي اللي غادي تكون كدوز لينا الاي دي ديال هاد الكليون هذا لهاد الفورمولير هذا. داكوغ هنايا دابا ما عملش فيل على داكشي ما كيبانش ليكم. غادي نرجعوا داك الفيل الاولانيه ديالنا هادي، وفي اللود غادي نعملوا كوموند تابل ادابت كوموند بايندين سورس بوين اد نيو ونينيسياليزيو لو شون الاولاني، نينيسياليزيو لو شون ديال لا دات دو لا كوموند. دونك دات كوموند تايم بيكر بوين فاليو كتساوي دات تايم بوين ناو. صافي. وهنايا خصها تكون عندنا الكليون اي دي كليون تكست بوكس بوين تكست كتساوي شي حاجه اللي غادي نجيبوها في الكونستركتور. Très bien. Donc, comment on va faire هادي كيفاش غادي نجيبو الاي دي ديال الكليون ديالنا؟ on va déclarer هنايا واحد champ privé de type entier ونسميوه ID client. داكوغ نعملوه كوم بروبريتي من الافضل يبدا بحال هكذا. غادي نزيدو ان نوفو كونستركتور. هذا لو كونستركتور باغ ديفو il vaut mieux ne pas le modifier واللي غادي يكون كيقبل ان ID client. وهنايا on va faire le ID client qui يساوي le ID client. هذا سي le ID client ديال la propriété qui يساوي le ID client ديال l'argument. Donc au moment de la construction on va stocker une information هنا. C'est une information liée privée, ce qui fait qu'on ne va pas pouvoir y accéder de l'extérieur. C'est mieux pour l'encapsulation, pour la protection ديالنا. وهنايا غتكون عندنا la zone de texte كتساوي هذاك الاي دي ديال الكليون اللي مستوكيه فيه ديك لا فالور. Et qu'est-ce qu'on va faire au moment de la construction هنا غادي ندوزو الاي دي ديال الكليون اللي عندنا في التكست بوكس في الكومبو بوكس. دونك عندنا كليون كومبو بوكس بوين سيليكتد فاليو. دونك لا فالور سيليكسيوني دون لو كومبو بوكس غادي نحولوها للونتيي وغندوزوها للكونستركتور. شنو غادي يوقع؟ il va atterrir هنا ياك، وغادي يشد لينا الاي دي ديال الكليون ينزلوا في هاد لا بروبريتي، ومن بعد عاد غادي توقع ليفنت ديال الفورم لود. هادي تو سامبلومون خصها تو سترينغ. داكوغ غادي يوقع اللود il va remplir les données وغادي يعمل لنا الاد نيو. حنا هاد رومبليغ لي دوني ما بغيناهاش. قبل ما نتيستيو هادو انا غادي نعملهم اون كومونتير. قبل ما نتيستيو هادو نشوفوا فيل شنو كتعمل. قبل ما نتيستيو لي كوموند غادي نشوفوا فيل كتجيب لنا لو بروميير. انا ما خصنيش لو بروميير، خصني واحد جديد. على داكشي اوني اوبليجي اننا نعملوا له هاد الاد نيو والانيسياليزاسيون ديال لي شون ديالنا. نحيدو لي كومونتير وفيل غادي نحيدوها نتيستيو بلا بها
ça doit fonctionner d'abord. Donc, on a la gestion des commandes ديالنا. ملي غادي نزيد une nouvelle commande, donc حنايا دابا في هذه -1 ça veut dire جديد. داكور ديزينياسيون ما عندنا ما نعملوا بها اصلا، ما خصهاش تكون في لا باز دو دوني. لا كوموند ما عندهاش اون ديزينياسيون، عندها اون دات والكليون اللي تابع ليها، هذه غتحيد. وهذا هو الاي دي ديال الكليون اللي حنا واقفين عليه. الا كنت واقف على لو كليون محمد وعملت اجوتي غادي يعطيني هنايا الاي دي ديال الكليون 21 اللي دوزناها له اترافير لو كونستركتور. دابا خصني ملي نفاليدي تزاد لي هنايا، هي تزادت غير ما وقعش الغافريشيسمون. الا مشيت ورجعت غنلقاها باللي هي تزادت عند محمد. داكور دونك غادي نبروغراميو له الغافريشيسمون ونحيدوا لي شون اللي ما محتاجينهمش وها حنا سالينا. داكور دونك شنو غادي نعملوا غادي نجيو اول حاجه نعملوا الغافريشيسمون ديالنا هنا غادي نعملوا يجيب لينا غير لي كوموند ديال الكليون هادو. داكور دونك غادي نكوبي هاد لا لين وغادي نكوليها هنا. من بعد شو ديالوك يعاود يمشي يجيب لي لي كوموند ديال داك لو كليون. هذه الاولانيه. الثانيه ان في الفورمولير ديالنا هنا هذه ما عندي ما نعمل بها، هذه ما عندي ما نعمل بها، هذه الا رجعتيها انفيزيبل ما غتبقاش لي الداتا بايندين لان هي اللي لي الداتا بايندين. الا جينا نشوفوها في لي بروبريتي اللي لي الداتا بايندين الاي دي كليون، الا رجعتها انفيزيبل ما كيبقاش خدام لو ليان باسكو فيه غيبقى يسجل بوغ ان كليون فيد، ما يبقاش يسجلها بوغ لو كليون سيليكسيوني. على داكشي هذه ما خصهاش تمسح، ولكن نقدو نخبيوها مثلا في شي بلاصه لتحت. اون لي غتبقى تبان. انا ما بغيتش ليوتيليزاتور يديرونجا بها. داكور ما بغيتش ليوتيليزاتور يشوفها، ما عنده ما يعمل بها ليوتيليزاتور. دونك غادي نخليوها بحال اون بواط دو ديالوج بحال هكذا، وغادي نعملوا لها بحال هكذا غير باش ليوتيليزاتور ما يبقاش يكبر لينا هاد لا فانيتر هادي. غادي نبدلوا لها في البوردور ديالها بوردور ولا ويندو ستيتس. لا ماشي الويندو ستيتس، لا ماشي ماكسيمايزد. خصني انا ما يتبدلش البوردور. غادي نشوفوا واحد البروبريتي ديال البوردور. كاينه اون بروبريتي اللي ما كتخلينيش اوتو سيز، لا ما كتخلينيش نبدل في لا طاي ديال سي ويندو نورمالمون. لا ماشي ماكسيمايزد وماشي مينيمايزد. كاينه اون بروبريتي فون بوردر ستايل، هاي عندي ما يتسالك، هي كاينه بوردور فوالا. غادي نعملوها فيكسد ديالوج باش ما يبقاش يبدل في لاطاي ديالها ليوتيليزاتور. تري بيان. دونك دابا حين غادي نجي لهنا ليوتيليزاتور عمر ما غادي يقد يكبر هاد لا فينيتر هادي. داكوغ وسكي في ما غادي يبانلوش ديك لا زون دو تكست اللي عندنا محطوطه من التحت. دونك دابا كون جو فاليد اوتوماتيكمون كيتزادنا هنا. ملي غادي نجي لهنا ونعمل اجوتي فاليدي ليوتيليزاتور الي فريمون اسيستي، ما عندوش الاحتمال انه يعمل الخطا، وكنحاولوا ما يسيزيش لو ماكسيموم. اي افيكتيفمون كيف ما قالت كريمه توتالور اون نا با بوزوان دو فير لو فيل، سي ميو ما محتاجش اصلا ديك فيل خاويه. بلا ما نعمل الفيل الداتا بايندين اوتوماتيكمون حين غادي نعمل له اد نيو غادي يمشي يكري لي لا طابل خاويه وغادي يزيد فيها، ومن بعد حين غادي نعملوا الابديت غادي يطلع لي دوني للسيرفر. سي تري بيان بارفي. دونك هادي دازت. دونك غادي نعملوا بريسك لا ريبيتيسيون ديالها في الفورمولير الثاني باش ناجوتيو لي ليني دو كوموند. غير تماك عندنا داك لاستيوس ديال لو برودوي اللي ديجا دخل ما يبقاش يطلع لينا في هذا. مزيان. اذا غادي نجيو نعاودوا العمليه. غادي نجيو نوفيل ليني هذه نبدلوا لها لا طاي ديالها ديال الكتابه ونبدلوا لها فورم بوردر ستايل سايزابل نرجعوه فيكسد ديالوج. مزيان. ونكتبوا فيها نوفيل ليني دو كوموند. مزيان. ونشدوا لا طابل ليني سو فورم دو ديتاي ونلوحوها هنا ونحيدوا هذه
ونشدو la table produit sous forme de data grid view là de combo box ونلوحوها هنا وندخلو les deux boutons valider et annuler ولا quantité غادي نبدلوها باش بداك numérique up down نحيدو هذا ونسميوها quantité text box. Alors le clavier عندي quelques touches بداو كيعطيو مشاكل. quantité text box voilà ونليوها مع لين كونتيتي لان ديك لا زون اللي حيدتها عوضتها بهذه مزيان. هذا لوجيكمون كيجيب لنا لي برودوي كاملين ولا ليني كتجيب لنا لي ليني كاملين. انا ما عندي ما نعمل بلي ليني كاملين هذه غنحيدوها كما حيدنا لي كوموند قبيل ولكن لي برودوي خصو يجيبهم لي داكوغ. لي برودوي خصو يجيبهم لي غادي نبدلو فيها من بعد ولكن المهم دابا غادي يجيب لنا لي برودوي كاملين. غادي نسدوها ما تبقاش ديرونجينا مزيان. دابا عندي هنايا ان تو بوتي بروبليم سي كو حنا فين خصنا نزيدو؟ خصنا نزيدو في لا كوموند اللي مسيليكسيونيا في لوطر فورمولير. دونك خصنا ندوزو الاي دي ديال لا كوموند لهنا كما دوزنا الاي دي ديال الكليون قبيل. دابا خصنا ندوزو الاي دي ديال لا كوموند. غادي نعاودو لو ميم ميكانيزم اللي عملناه قبيل. شنو كنا عملنا؟ كنا ديكلارينا هنايا واحد لا بروبريتي دو تيب اونتيي سميناها اي دي كليون. دابا نسميوها اي دي كوموند. لو كونستركتور ديالنا غادي نعملو ان دوزيام كونستركتور باش يبقى لنا لو كونستركتور بار ديفو. وهنايا غادي نعملو اي دي انت اي دي كوموند وغادي نقولوا له الاي دي كوموند اللي هو بروبريتي كيساوي الاي دي كوموند اللي دوزنا صافي. وفي اللود هنايا يعمل لينا ماشي برودوي لينيه بايندين سورس بوان اد نيو وينيسياليزي لو اي دي ديال لا كوموند اللي عندنا في التكست بوكس. اي دي كوموند تكست بوكس بوان تكست كيساوي لو اي دي كوموند اللي جبناه بلو كونستركتور اكس بوان تو سترينغ. هذه هي الحاجه الوحيده اللي كان انيسياليزيو. وخصنا نجيبو لو بري توتالور نجيبوه دابا ما كيهمناش. دابا نخدمو بعدا لو بروغرام ديالنا. فاليدي فيها ليني بايدين سورس بوان ابديت بوان اند ايديت. وعندنا تابل ادابتر ماناجر بوان ابديت اول. شنو لا داتا سيت ديالنا جيستيون كوميرسيال حمزه داتا سيت ونعملو له 10 بوان كلوز و انولي فيها بريسك لا ميم شوز الا هذه غتكون كانسل وهذه ما كايناش ما عندناش علاش نعملوها مزيان. دابا باقي لي ان بتي بروبليم هنا غادي نشوفوه في ليكزيكسيون عاد نرجعوا لهذا. ملي كنكليكي على اجوتي شنو خصو يعمل؟ خصو يفتح لنا الفورمولير ديالنا شي حاجه بحال هكذا. وهنايا نوفيل لينيه. وشنو كندوزو sous forme de entier la valeur de la première cellule de la ligne en cours في الجريد ياك. donc commande data grid view la ligne de détail commande data grid view point la ligne en cours c'est current row point cells 0 .1
بوان فاليو. ولكن يمكن تكون عندنا لا ليني اونكور خاويه، ويمكن تكون لا ليني اونكور عامه ولكن لا سيلول زيرو فيها شي مشكل خاويه. دونك غادي نعملوا جوج ديال لي كونديسيون هنايا قبل ما ندخلوا في هاد لافونتور ديال تصيفطوا ويوقع لنا مشكل. دونك غادي نعملوا له واحد الاف، الا دازت عادي عملنا هاد العمليه هادي إلز يعطينا ان ميساج بوكس. واخا اف لا كونديسيون شنو هي؟ ان هادي تكون ديفيرون دو نول، عند هي نفسها عاود غادي نعملو ديفيرون دو نول. دونك الاولانيه غادي نعملو لا ليني تكون ديفيرون دو نول، والثانيه لا سيلول ديفيرون دو نول. الا جبنا لا ليني نول غادي يخرج بحالو لان هنا عملنا دوبل كونديسيون صافي. ونسينا بوان فيرغول هنا. نتستيو هادي ونشوفوا المشكل اللي بقى لنا في ديك الكومبو بوكس ديال لي برودوي. شنو هو المشكل اللي تما؟ دونك كون جو فيان ايسي اي جو في اجوتي، لاحظوا باللي ملي غادي نعزل هنا ان برودوي وغادي نعمل له لو بري ديالو 400 درهم ونعملوا له هذا، كنلاحظوا باللي الاي دي ديال لا كوموند داز 37. انا واقف على لا كوموند 37 مزيان. ملي غادي نفاليدي شنو هنايا عندنا الاي دي ديال البرودوي فيه نول. علاش؟ لان ما داش. واخا انا سيليكسيونيتو هنا ما داش. علاش؟ لان هادي مربوطه بالبرودوي بايندين سورس. شفتوها ياك؟ وحنا فين كنزيدو في لي ليني هادي ما عندها علاقه بلي ليني. دونك تو سامبلومون غادي نقولوا له لا فالور سيليكسيوني هي الاي دي ديال البرودوي ديال لا ليني. لا فالور سيليكسيوني هادي هي الاي دي ديال البرودوي ديال لا ليني، وكنا شفنا هاد الحاله هادي في ليكزارسيس بريسيدون. داكوغ؟ وهادي نحيدها ما عندي ما نعمل بها. داكوغ؟ نانيسياليزي لا كونتيتي بواحد والاي دي ديال الكوموند ما عندي ما نعمل به. لا، الاي دي ديال الكوموند محتاجو لان كنزيدو حنايا في لا كوموند، ولكن ما عنديش علاش نشوفو. صافي غادي نخبيوه. هادي غادي نانيسياليزيها بواحد هنا. كونتيتي تكست بوكس بوان تكست بوان فاليو، لان هذا ماشي تكست بوكس، هذا سي ديك النيميريك اب داون عنده لا بروبريتي فاليو. داكوغ؟ نبداوها دائما بواحد لان عاده لا بلوبار ديال الناس كونت يباس اون كوموند كياخذوا واحد، وإلا كانت بلوس غتكليكي على ديك البلوس. هذه الاولانيه وصافي. دابا سالينا كلشي ديالنا. كيسيون دو فير ميو غادي نبغيو نعملو ملي نعزل لو برودوي يجيب لي دابا ملي غادي نعزل كاسبيرسكي يجيب لي لو بري ديالو هنايا. داكوغ؟ حنا نتيستيو بلا به الغافريشيسمون ما غادي يوقعش. دونك هنا ديجا فيولاسيون دو كونترانت بيكاليني امبوسيبل دانسيري اون كلي اون دوبل. هنا ديجا عندنا ان بروبليم. شفتوها؟ علاش وقع لنا هذا المشكل هذا؟ جو وز اكسبليك. انا كون جو لونس لا هذا ديالي جاب لي هذه خاويه، ولكن هي في الحقيقه لا كوموند 37 فيها ديجا هادو. ما كانش عندي لو رافريشيسمون. لا كوموند 37 فيها ديجا هاد، حين كنكليكي ما كيجيبهمش. شفتوهم؟ شفتوا شنو عنده هنا؟ غير ما كانش عندي لو رافريشيسمون مقد مزيان. كاين واحد الايفنت سميتو سيليكتد تشانجد هنايا، خصنا نعملو فيه هاد الرافريشيسمون ديال هادي. اوكي نزيدوه في لي كوموند. غادي نجيو للايفنت ديال هادي ونمشيو لسيليكتد تشانجد. فين هي؟ كنقلب انا. ها هي فوالا. وهذه شنو غادي نعملو فيها؟ غادي نعملو فيها هادو، هادشي اللي كنا عملناه هنايا الغافريشيسمون. وحتى هاد الغافريشيسمون غادي نعملوه من بعد ما نساليو هاد الجوج ديال لي لين، من بعد ما نساليو
من نوفيل ليني ملي تسالى الشو ديالوغ يرافريشي لي لو توتال ويرافريشي لي لي ديتاي. نشوفوا دابا اون بريسك تيرميني. ملي غادي نجيو لا جيستيون ديال لي كوموند دابا ها هو كاين هنايا اجوتي غادي يجيب لي هنايا كاسبيرسكي ما خصوش يكون هذيك غنشوفوها توتالور ولكن حنا ناخذوا ان برودوي اللي ديجا ما كاينش بي ونعملوا له في لو بري ديالو 100 فاليدي صافي ها هو دخل. وهنايا ملي كنمشي ونجي كتهدا دابا الا جيتو كليكيت ودخلت لو بي من جديد نورمال غادي يعطينا ان بروبليم. دونك بقى خصني نعمل جوج الحاجات. خصني نحيد لي برودوي اللي ديجا داخلين في لا كوموند هذه الاولانيه والثانيه خصني ملي نكليكي على لو برودوي يجيب لي سوا ديزون لو بري ديالو. انا ما عنديش لو بري في لا باز دو دوني غادي نجيبو لا كونتيتي اون ستوك بحال الا هي لو بري. داكوغ غير باش جو فو مونطر لا ميثود افير. اوكي جو فاليد صافي غادي يعطيني بلي كاين ليغور. دونك هاد ليغور باش نيفيتيوها ما يبانوليش لي برودوي ديال اللي كاينين في لا كوموند اونكور. دونك العمليه بسيطه غادي نجيو لهنا وغنجيو لي برودوي هادي ونعملوا واحد لا روكيت جديده اجوتي اون روكيت. هاد لا روكيت غادي تكون بحال لا روكيت الاصليه نعملوها هنا باش تبان لينا مزيان بحال لا روكيت الاصليه داكوغ ولكن غير غادي نعملوا له وير الاي دي ديال البرودوي نات ان شنو سيليكت اي دي برودوي فروم كوموند فروم لينيه where id command كيساوي واحد الفاريابل id command. دونك كنقولوا له جبنا كاع لي برودوي اللي الاي دي ديال البرودوي ديالو ما كاينش فاش في لي اي دي دو برودوي دو لا كوموند اللي حنا لاعبين عليها. اوكي دونك هادشي كامل غادي نعملوه هدا. اوكي ونعملو سويفون فيل باي not in command واخا باش نعقلوا عليها صافي. دابا ملي كنت انا كنجي لهنايا فين حنا في لا ليني ملي كنا هنايا في الفورمولود كان كيجيب لي برودوي كاملين. دابا شنو خصنا نقولوا له فيل باي نوت ان كوموند. كاين كوموند شنو الكوموند اللي ما خصناش نجيبو منها لا كوموند اللي عندنا في الاي دي صافي. اذا شنو غادي يوقع هنايا لا طابل ادابتور غادي يجيب لينا لي برودوي اللي ما كاينينش في الاي دي ديال الكوموند والاي دي ديال الكوموند الا ايتي ديجا رومبلي باش بالكونستركتور هنا باسكو في كنعرفوا لا كوموند اللي حنا خدامين عليها. هذه النقطه الاولانيه نتيستيوها عاد نجيو نشوفوا النقطه الثانيه ديال لو بري كيفاش غادي نعملوا له وحتى هذاك ساهل. دابا ملي غادي نعمل اجوتي كاسبيرسكي و بي ما خصهمش يبانوا لي ما كاينش كاسبيرسكي وما كاينش بي. غندخل هاد كومبروندر لو ديب ليرنين بان بري ونفاليدي كومبروندر لو او ليرنين ها هو لو ديب ليرنين. ملي غادي نجي نعمل اجوتي كومبروندر لو ديب ليرنين ما بقاش علاش لان ديجا داخل عندنا في ديك لا كوموند اي سا فا نو فير ايفيتي لو دوبلون ديال لا كلي بريمير اللي هي كومبوزي بالاي دي ديال الكوموند والاي دي ديال البرودوي. هاد النقطه واضحه مزيان. دونك دابا خصنا كيفاش حين سيليكسيوني هذا يجي لي لو بري. حنا كنعرفوا باللي هذا اللي ليي لهذا ياك وغادي نجيبوا له لو بري ديالو اللي كاين معاه. سوبوزون بلي هنايا عندي لو بري يونيتير داكوغ نمشي نزيدو في لاباز دوني انا ما خاصها والو نزيدوه في لاباز دو دوني ونقدو المسائل كوم يلفو ما نعكزوش. انا كنبغي لا فيديو ما تكونش طويله بزاف هذا الوغ غادي نشدو لا باز دو دوني ديالنا نشدو لا باز دو دوني ديالنا ونعملو alter table produit add gestion département
alter table produit add prix prix unitaire نعملوه money صافي ونعملوا له نعملوا ان بري كيلكونك شنو نعملوا ابديت برودوي سيت بري يونيتير كيساوي نعملوا الاي دي نضربوها في 3 الاي دي عندنا ماشي نيميريك نعملوا لا كونتيتي اون ستوك نضربوها في 3 غير باش نانيسياليزيو وصافي سكي في دابا سيليكت ايطوال فروم برودوي غادي نلقاو بلي كل برودوي عنده واحد الثمن شي حاجه صافي عمرناه بهاد المعلومات هادو مزيان دابا غادي نجيو للداتا سيت ديالنا وخصنا نعاودو نجيبو لا طابل برودوي نجيبو فيها لو بري دونك غادي نجيو نكونفيغوريو من هنا كونفيغوري نزيدو له هنايا فيرغول بري unitaire suivant terminé ونشوفوا حتى هاد الفيل هادي واش جابت لنا بري يونيتير هنا هو دخل نشوفوا حتى هادي واش غتجيب لينا لو بري يونيتير خصنا نزيدوه مانيوالمون كاين داكوغ سي بون بلاش نانيلوها صافي دابا غادي نجيو للنوفيل ليني هنايا وغادي نجي للبرودوي ونشد لو بري يونيتير ونلوحو هنا غير هاد لو بري يونيتير اللي لي لاش دابا للبرودوي وحنا فين باغي نبدلوه في لو بري اللي تابع لا ليني دونك سي تري سامبل غادي نقولوا له هادي ملي تبدل في تكست شانجد لو بري بوين بري تكست بوكس بوين تكست كيساوي لو بري يونيتير تكست بوكس بوين تكست يعني اشاك فوا يتبدل لينا لو بري يونيتير اللي تابع للبرودوي يتبدل لينا لو بري اللي تابع لا ليني وبطبيعه الحال هاد لا زون هادي غنخبعها ما عندوش علاش يشوفها ليوتيليزاتور دابا كيس كيفاش باسي قبل ما نخبعها سمحوا لي قبل ما نخبعها خصنا نشوفوها شنو كتعمل هادي لي برودوي طابل ادابتر وهذه اللي هي البرودوي بايندين سورس وهذه اللي هي البرودوي بايندين سورس ملي كنجي كنعزل هنايا ان برودوي هذه نورمال كتبدل وملي هذه كتبدل سا جينير تكست شانجد وتكست شانجد قلنا له يبدل معها هذه وهذه خصك تليها انت لا ليني الا ليتيها لا ليني ما غتبقاش لي البرودوي فهمتيني ياك خصك ما عندكش كيفاش تعملها ماشي بحال الكومبو بوكس عندك عندك الداتا ممبر والداتا فاليو وعندك سيليكتد فاليو كتليه الجوج ولكن هو لا زون دو تكست لا اوكي على داكشي اون اجوتي سا وهذه ما عندوش علاش ليوتيليزاتور يشوفها ولكن خصها تكون على داكشي غادي ننزلوها في شي بلاصه هنايا وساليت لو طرافاي ديالي دونك ملي كنكون في ان كوموند وكنعمل اجوتي كيعطيني كاع لي برودوي كاسبيرسكي ما غيبانش وكومبروندر لو ديب ليرنين ما غيبانوش غادي ندخلو هاد الجالاكسي تاب اس 3 لو بري ديالها هو هذا نبدلو فيه الا بغينا ونفاليديو جالاكسي تاب اس 3 ما بقاتش جالاكسي تاب او نقدر نزيدها غادي ناخذ منها جوج بلو بري ديال 1500 درهم نفاليدي بطبيعه الحال لي جالاكسي بجوج بهم دابا ما غادي يبانوليش هنا داكور و لو بري اشاك فوا كنكليكي على البرودوي اوتوماتيكمون كيجيب لي لو بري هذوك ما كانش عندهم لو بري ليوتيليزاتور كنحاولوا ما امكن نقصوا له من الخدمه الهدف ديالنا حنايا لي بروغرامور سي دو سامبليفيي لو ترافاي دو ليوتيليزاتور باسكو كنحاولوا نيماجينيو ليوتيليزاتور سي كيلكان اللي ما كيعرفش نهائيا يتعامل مع لي زابليكاسيون خصو كتعامل معاه بحال يكون توت بيت داكوغ علاش لان غطيح في لي كا اللي غتلاقى مع دي زوتيليزاتور بحال هكذا خصك ما تخليهش يعمل دي زيرار مثلا هنايا لا كونتيتي ما خصهاش تكون تكست
ما خصوش يخليني نكتب تكست، هو ما كيخلينيش نكتب هنا تكست، على داكشي انا حيت لا زون دو تكست وعاودتها بالنيميريك. داكوغ. ما كايناش لا كونتيتي، حنا ما كنبيعوش مثلا الا ما كنتش كنبيع بالنص مثلا 1.4 كنبيع غير 1 2 3 تقدر تحيد له داك البوان. داكوغ. Et ainsi de suite. Voilà, ça sera tout pour la séance. Donc essayez de refaire le travail ou de modifier et supprimer. Okay. الحصة الجاية غادي ندوزو لو travail بالكود، ما نبقاوش نخدمو نهائيا باش بلي اسيستون. صافي؟ يلا.